السلام عليكم. في هذا الفيديو غتشوفوا معايا طريقه تحضير هذا البانكيك كيجي زوين ولذيذ بزاف، وسورتو ان طريقه التحضير ديالو سهله وحتى المكونات اللي فيه فهي مكونات بسيطه وقليله. دونك خليكم معايا في الفيديو باش تشوفوا كلشي. غادي نحتاجو 300 ملل ديال الحليب، 50 غرام ديال الزبده دايبه، 40 غرام ديال السكر. هنا كنستعمل الكاسونات، عوضوه بالسكر الابيض الا ما عندكمش الكاسونات، 230 غرام ديال الدقيق، بيضه وحده، معلقه صغيره من نكهه الفاني، و 8 غرام ديال خميره الحلوى. فهنا اول حاجه غادي نبداو بها هو غادي نخلطوا المكونات الجافه. فهنا خديت الطحين، زدت عليه خميره الحلوى والسكر. غنخلط هاد المكونات مع بعضياتها، عاد غادي نزيد عليهم المكونات الاخرى اللي باقا عندي. فهنا كيف ما غتشوفوا معايا فطريقه التحضير ديال البانكيك فهي سهله بزاف. فباش يجي بانكيك يعني ناجح ويجي زوين منفوخ ورطب، كتبقى يعني لو سكري ديالو في لا تكنيك، يعني كيفاش الطريقه باش غتوجدوا يعني في الخدمه. بيان سور لي زانغريديون يكونوا معبورين وقادين، يعني كل ما كانوا لي زانغريديون يعني دو بون كاليتي، يعني حاجه ديما يعني في هذه يعني اون ريغل جينيرال، يعني في اي حاجه تبغيو توجدوا كل ما كانوا لي زانغريديون زوينين كل ما حاجه غتجيكم مزيانه. ولكن كتبقى بعض المرات في لا تكنيك، يعني تقدروا تعبروا نفس لي زانغريديون ولكن الا ما تبعتوش ما درتوش شي بعض الحوايج ما غيطيقش لكم هذا البانكيك بزاف. هنا غادي نحاول نعطيكم كاع النصائح باش يخرج لكم البانكيك، فماشي شي حاجه اللي صعيبه، بالعكس سهل بزاف. فاول حاجه هو ان الطحين خاصو يكون مغربل. وحاجه اخرى بالنسبه للحليب، فمن الاحسن تستعملوا الحليب اللي هو كامل الدسم. فانا فايته مجربه يعني بحليب اللي تيكون ناقص الدسم كيجي مزيان، صوفكو يعني ملي الا درتو حليب كامل الدسم تيجي البانكيك حسن، فمن الاحسن. وحاجه اخرى يعني بالنسبه لهاد المكونات الحليب او البيض، فحاولوا الا كانت عندكم في الثلاجه جبدوها من الثلاجه قبل واحد نص ساعه كومسا باش تكون عندكم ا طومبيراتور امبيونط، يعني ما تخدموش بالعناصر وهي بارده. وكيف ما شفتوا معايا فاش بغيت نزيد البيض، يعني شديت البيضه ضربتها مزيان عاد زدتها على الحليب، زدت الحليب وزدت البيضه اللي ضربتها مزيان والزبده ونكهه الفاني، عاد بديت كنخلط. فحاولوا ملي تكونوا تخلطوا ما تخلطوش البانكيك بزاف، غير يبان لكم العناصر صافي يعني اندمجت مع بعضياتها صافي تنحبسوا. وبالاخص ما تستعملوش الباتور الكتريك، غير بالفوي هكا بليت تخلطوا البانكيك باش ما تخلطوهش بزاف. فهنايا خديت المقله اللي غادي تكون سخونه مزيان، يعني خليتها حتى سخنات مزيان، عاد غادي نبدا نطيب البانكيك. فهنا ما كنستعملش الزبده في المقله، الا بغيتو تستعملوها فديروها، ما بالنسبه لينا كنقول بلاش حيت عندنا الزبده في البانكيك. ولا كانت المقله ما كتلصقش ماشي مشكل، بحق الا كنتو خايفين ان المقله تلصق لكم ديروا شويه الزبده. فهنا ملي تبداو طيبوا غير يبانوا لكم هذوك الفقاعات ديال البانكيك الفوق، فانتما كيخصكم تقلبوا. وبالنسبه للعافيه فحاولوا طيبوا على عافيه اللي هي مهيله متوسطه، يعني ما تكونش ناقصه بزاف وسورتو ما تكونش مجهده. فهنا كيف ما شفتوا معايا اون فوا تنقلبوه فهنا البانكيك يبدا يتنفخ. فهنايا يعني ملي يكون عندنا البانكيك يعني طاب لينا راه كيبداو يبانوا لكم دوك الجناب شويه بداو كيتحمروا، معناتها ان صافي البانكيك راه طاب. هنا حاولوا تاخذوا شي طبسيل اولا شي سيرفيت ملي تكونوا درتو فيها بابي ابسوربون اولا شي سيرفيت هكا شي زيف، وحطوا لي بانكيك، يعني ما تحطوش شي فوق شي، حطوهم يعني كل وحده بوحده باش ما يرجعش لهم هذاك الصاد. حتى كيبردوا لي بانكيك عاد كديروا وحده فوق وحده. وحاجه اخرى بغيت نقول لكم بالنسبه لهذا البانكيك هو ان تقدروا تزيدوا عليه بزاف ديال العناصر، يعني تقدروا تزيدوا عليه الشوكولا الا بغيتوا حبيبه الشوكولا، اولا الفواكه الجافه بحال اللوز الزبيب الكركاع. بغيتوا تزيدوا ميم لي فروي بحال لي فروي روج يعني لي ميرتيل، يعني كيبقى عندكم الاختيار بزاف كتزيدوا داكشي اللي بغيتو. فهنا ملي تكونوا يلا كبيتوا العجينه في المقله فهذا هو الوقت هنا فين تزيدوا الا بغيتوا تزيدوا شي حاجه من هادشي.
وهذا هو الشكل النهائي ديال لي بانكيك. فهاديك الكميه ديال العجينه اللي خلطت معكم عطاتني هاد الكميه ديال لي بانكيك. الا بغيتو كثر فحاولوا يعني تضاعفوا الكميه ديال المكونات. فهنايا كنزيد عليهم شويه ديال لي فروي وشويه ديال لي فريز مع لي ميرتيل. فكيف ما قلت لكم يعني كيبقى الاختيار ديالكم، بغيتو تزيدوا شي حاجه في وسط لاباط كيف ما تقدروا تخليهم هكايا طبيعيين وتاكلوهم مع دي فروي. فحاولوا تجربوا هاد الوصفه هذه ديال لي بانكيك لان فريمون وصفه زوينه بزاف، ولي بانكيك كيجيو لذاذين. وبالاخص يعني كيف ما شفتوا معايا يعني وصفه اللي هي كتطلبش بزاف المكونات وسهله، يعني ما كتاخذش حتى الوقت بزاف. فهنايا يعني تزيدوا عليه السيرو ديرابل او لا سيرو داغاف، العسل، الكونفيتور، الفرomاج، اللي كيعجبكم. حاولوا تجربوا هاد الوصفه هذه وما تنسوش تخليوا لي ان جيم كومصا باش تزيدوا تشجعوني نلوح لكم دي فيديو كتار. وما تنسوش تابونوا معايا في لاشين وتزيدوا تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.